السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذا الفيديو احبتي الكرام، كما راكم تشوفوا، راح نوري لكم، راح نخدم fuseau للبنت عندها 8 سنين. هنا عندي 50 سنتيم تاع قطيفة rouge briquet، احمر اجوري. حطيت هنا ال fuseau، يعني راح نوري لكم اسهل ما يكون، تقدروا تخيطوها ديروها البيجامات ولا فيزوات، يعني يلبسوهم مع بوديات ولا في الدار هكذا، يعني يريحوا فيهم. هنا كما راكم تشوفوا، تجيبي غير fuseau عندك ولا سروال ولا اي حاجة عندك تحطيها. انا هنا ثنيت القطيفه هذه 50 سنتيم، ثنيتها على ربعه، ثنيتها المرة الاولى على جهة ومن بعد زدت قلبتها على الجهة الثانيه، يعني هنا راها مثنيه على اربعه، اربع ثنيات او اربع طبقات. عندي لاستيك كما راكم تشوفوا فيه. دوكا واش ندير؟ حطيت ال fuseau تاع الطفله، ما عليا غير نفصل، اسهل ما يكون. هنا كما تشوفوا، بسم الله، هذا هو لاستيك اللي راح نديرو. هنا تجيبي ال fuseau تاعك ولا السروال، تكوني ثنيتي القطيفه تاعك. هنا لازم تخلي دائما جهة الكفه. نبدا على بركة الله، هكذا تحطي ال fuseau تاعك وتفصلي، اسهل ما يكون. دائما تزيدي زيادة تاع الخيطان. هنا دوري الكتان، لازم دائما تثبتي مليح وما تجيكش يعني فيها زايدة على جهه. هنا لازم ندير شوية عريض. القطيفه هذه 40 متر. هذه كما قلت لكم اسهل ما يكون، تقدروا ديروها تخيطوها مع بيجامات فيزوات هادو ولا تخيطوهم سراول هكا هكا. هنا نزيد نقطع هذه، نزيد نفتحها منها لاصقة هاكا. واش ندير؟ واش ندير؟ نزيد نقطع منها. وها هو ال fuseau تاعي، اسهل ما يكون في الفصاله. هنايا هكا وهكا، كما قلت لكم هذه 50 سنتيم، 50 سنتيم تاع قطيفة. واش ندير الاخرى؟ نقلبها على الجهة اليمين هكا، نخيط حتى لهنا، نخيط من لهنا ونزيد الجهة هذه ثاني نخيطها من لهنا، نخيطها من لهنا، ومن بعد نولي نقلبها هكذا، نزيد نخيط هكا. الفيزو ولا السروال من تحت نثني هكذا ثانية صغيرة، ونزيد نثنيه ثانية أخرى ونكفو. نديرلو كفة هكذا صغيرة. بعد ما نكمل الكفة نزيد نخيطو منها، نخيطو منها لهنا حتى لهذا الحد، منها لهنا. نجم لهنا ونخيطو. نعاود الخياطة. نخير الجهة اللي من هي. بهذه الطريقة نقدروا نديروا يعني نفس الطريقة تاع الفيزوات ولا سراول تاع بيجامات، خصوصا القطيفه مع البرد هذا مليحة بزاف، ولا الصغار ولا الكبار، يعني مليحة هذا. نجيو لهنا لهذا الحد، هذا الحد ونحبسو فيه. هنا نحبسو هكذا، جبت لي الخياطة هكذا نحبسو ونزيد نخيط نفس الجهة. بعد ما خيطت الجهتين هذا في زوج وزدت عاودت عليهم بالخياطة هنا هكا، نجي لهنا هادو الجوايه واش ندير؟ نجي لهنا لتحت، هذه الجهة من تحت خلاص، وهذه الجهة الثانية هكذا هكذا كما راكم تشوفوا، وهذه هكذا، ونجملهم هنا في هذا المجمل تاع النص هذا، ونخيط منا ومنا هكذا ونمشي هكذا ونمشي. نجي لهنا فيها جهة النص هذه وهذه، ونجمل لهنا نخيط هكذا. واللي عندها ال machine تاع ال surfilage دير surfilage، قطيفة كنت تخليها هكذا تتحل الخياطة تاعها تجي شوية لازم تعاود ال surfilage. نخيط هكذا حتى لهذه. ونزيد الجهة اللي من هنا ثاني نفس الشيء. نزيد نخيط منها. يا اما ندير surfilage يا اما نزيد نعاود خياطة اخرى، ندوب الخياطة. وهادو السراول نقدروا نديرهم حتى الكبار، يعني بنفس الطريقة، نجيبو غير القد ونحطوه ونفصلو عليه ونخيطوه، اسهل ما يكون، يعني في نص ساعة ولا اقل من نص ساعة نكونوا مخيطين. هكذا بعد ما جملناه هاو هذا السروال واجد. دروك واش ندير؟ ندير كفس، نجي لهنا فيها جهة النص هذه وهذه، ونجمل لهنا نخيط هكذا. واللي عندها ال machine تاع ال surfilage دير surfilage، القطيفه كنت تخليها هكذا تتحل الخياطة تاعها تجي شوية لازم تعاود ال surfilage. نخيط هكذا حتى لهذه. ونزيد الجهة اللي من هنا ثاني نفس الشيء. نزيد نخيط منها. يا اما ندير surflage يا اما نزيد نعاود خياطة اخرى، ندوبل الخياطه. وهادو السراول نقدروا نديرهم حتى الكبار، يعني بنفس الطريقه، نجيبو غير القد ونحطوه ونفصلوا عليه ونخيطوه، اسهل ما يكون، يعني في نص ساعة ولا اقل من نص ساعة نكونوا مخيطين. هكذا بعد ما جملناه هاو هذا السروال واجد. دركا واش ندير؟ ندير كفس. وهذا هو السروال تاعي اللي درتو، هذا مش مازالي غنركب لاستيك من جهة من فوق. دوكا نوريكم كيفاش نركب لاستيك، وهكذا يكون واجد الفيزو تاعي ولا السروال ولا البيجامه تاعي. نتمنى ان شاء الله تخيطوا كيف هو لبنياتكم. بعد ما كملتو كيما راكم تشوفوا في الجهة هذه، دوكا واش ندير؟ نطبقو هكا هكا ونخيط لهنا، نطبقو هكا نثني هذه هكا، نثنيه من هنا هكا ونخيطو لهنا. هذه نزيد ندير له كفه لهنا، غادي ندير له الدفدات لهنا خياطة، ونزيد نخيط. واش ندير؟ ندير لهنا دائما جهة الخياطة هذه، ونزيد هكا نثني هذه كما راكم تشوفوا ونخيط ونجبد هكذا، نجبد اللاستيك وهي يخرج ليك الكامل كيف كيف. ونخيط كامل عليها. هذه هي البيجامه تاعي هكذا بعد ما ركبت لاستيك هكذا هنا لداخل هكذا، وها كيفاش خرجت هكذا.